السلام عليكم، سعيد توجور معكم عمو جامع درويش العربي. 25 رمضان مارس 2025 من الدار. حاجة، مساء الخير، مساء الخير عليك. واش درت لنا اليوم السحور؟ درت طاجين. طاجين واش؟ طاجين. طاجين واش؟ طاجين حلو. ودرنا درت كروفي. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك، ما شاء الله، ايوا. انا خلقت ما كليتهاش 10 سنين وانت محروم، شوف لك سنة طلع لك القدر. واميره هي معك؟ آه. العروسه؟ الله عرفتنا، الله يجيب لها هزه. شكون هذه ولا الاخرى؟ هذه الاخرى أوكي. عندي عروسه لامي. قولي واش راكي الحاجة مع رمضان؟ الحمد لله ونشكر. الحمد لله يا ربي. من جهة ربي الحمد لله، من جهة العباد عليه. وكي تصومي الحاجه؟ وما نصومش. الله يبارك. نصوم حتى نموت. الله اكبر. الحمد لله. هذا. هذا منهم هما. يا ربي يطول عمرك ويعطيك القوه. لا لا، نطولش عمري ان شاء الله فحله ونموت. قد في عمرك الحاجه؟ 87 سنة. انت زايدة في جويلية 37، 1937. زايدة في 1937. هاي. قدام. قريب 86، 87، الله يبارك. قريب. مليح. ندخل 90. 70. آه. 88. هاي ان شاء الله ربي يطول عمرك. لا. وربي يعطيك الصحة والقوه. وفحلة الموت فحلة، لا يخليني نريد العدية. الحمد لله يا ربي، لا بحال ما يخليش ربي في يد العديه ديما. ها ولدي مسكين كان مشرد ولا كان مقاتل وطلقوه بالسجن. ايه، قولي الحاجه. واش تدعي في الليلة هذه تاع قريب ان شاء الله قريب 27؟ وش ندعي؟ هاي. عطانا ان شاء الله قوت. هاي. ونقتلنا على الشهادة وعلى العبادة وعلى السخاوة ولا بعد عليا ولا البحر. اللهم امين. ساقة يا خويا راهم كواوني. وغزة واش تقولي لهم الحاجه؟ الله يعطيهم ان شاء الله العفو من عندي. ايوه. الله نعيدوا فرحانين بهم. وربي ينصرهم. ربي يعطيهم النصر ان شاء الله ويتحرق اليهود يتحرقوا. اللهم امين. يعطيهم حقا من عند الله من غير في ربي، والحمد لله كي ماتوا شهداء. الحمد لله. ماتوا صايمين وماتوا على الجهاد. الحمد لله، ربي ينصرهم ان شاء الله ويفرحون ويفرحوا معهم. ان شاء الله. ها. ان شاء الله يتحرقوا اليهود. اليهود. ان شاء الله يا ربي. حقا من عنده ان شاء الله نعيدوا هانيين منهم. ان شاء الله ربي يجيب لهم مصيبة يتلهوا في بعضهم وينساونا حنايا. لا يجيب لهم عشت الشقة يشعل فيهم كما ذيك الخطر. اللهم امين ان شاء الله يا رب.